يا فريح يا ودود، يا فريح يا ودود، يا فريح يا ودود، يا فريح يا ودود. اللهم اجعل في قلبي نورا، اللهم اجعل في قلبي نورا. رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا. اللهم اجعل في قلبي نورا. رضيت بالله ربا. يا فريح يا فريح يا ودود، يا ودود، يا فريح يا فريح يا ودود، يا ودود، يا ودود، فريح يا ودود، يا اللهم اجعل في قلبي نورا. رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا. يا فريح يا فرح يا ودود، يا ودود، يا فريح يا فرح يا ودود، يا فريح يا فريح يا ودود، يا ودود، يا فريح يا فرح يا ودود، يا فرح يا ودود، يا فرح يا ودود، يا فرح يا رضيت بالله ربا. رضيت بالله ربا، رضيت بالله ربا. اللهم اجعل في قلبي نورا. رضيت بالله ربا. يا فريح يا فرح يا ودود، يا ودود، يا فريح يا فرح يا ودود، يا ودود، يا ودود، فريح يا ودود، يا ودود.
يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود. رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا ودود فرح يا ودود يا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا ودود فرح يا ودود يا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا
رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا ودود يا فرح يا ودود يا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا ودود يا فرح يا ودود يا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود
فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا ودود فرح يا ودود يا ودود اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا ودود يا فرح يا فرح يا ودود يا يا فرح يا ودود يا فرح يا ودود يا فرح يا اللهم اجعل في قلبي نورا رضيت بالله ربا يا فرح